الحقيقة سيدي انا من زمان اريد اسال لك سؤال بلا كنت مستحي. وليش مستحي؟ مو اخاف ان تزعل سيدي. اذا سؤالك ما يزعل ما راح ازعل منك. او لو تزعل؟ اعاقبك. ها؟ شا علي من بعد سائل ومكلف روحي خوبا اسكت وامشي. زين يا زين، ما راح اعاقبك، اسال. رحمة الله على والديك سيدي. سيدي انا من زمان شغله مدوهنتني، عود ليش كل الضباط من بغداد؟ شلون يعني؟ رحمة الله على والديك، شو لا طلع ضابط من محيرجة لا من ابو دخن، ليش كل اللي يجينا من رتبة ملازم فما فوق كلهم من بغداد؟ عود عليش هالتفرقة؟ انتم صوتكم. شو صنا شنو سيدي؟ صوتكم شلتاغ، انتم ما تدرسون وبالتالي ما تدخلون لا كلية الشرطة ولا العسكرية، يعني شلون تصيرون ضباط وانتم اساسا ما ماخذين البكالوريا؟ اخ يا البكالوريا، انا هسه لو هي هنا ما اخذها. اخ يا ابويا، صدق يقع المثل لكل جواد كبوة. كبوة شلتاغ، شلتاغ كبوة. والله يا بحكم شلتاغ، انتم من زمان هنا ما حد ما مفكر بيكم ولا حد مهتم بيكم، يعني كلها جهل وامية. امية؟ لا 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 سيدي بهاي ما لك حق. اقول احنا هنا الامية عندنا من حمد الله خير من الله، مسيسين بالاميه السيس، عندنا الغراب وعندنا مو مي. ها. يعني انت رجل امي. استغفر الله سيدي، استغفر الله، انا رجل امك؟ لا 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 لا، بهاي ما لك. بابا فهمني شلتاغ، رجل امي يعني غير متعلم. ها هلا اقول، هلا اقول انا، هلا اقول. شلتاغ كافي عاد، يلا خلينا نفقد القرية، يلا تحشي. اي من حقك سيدي. ها شمال سليم، ايش راد منك؟ ما اعرف، يقول عمتي فهيمه رادتني. وعشاك؟ هو اللي قابل بتنوعه يلحق على عشاء، الدور لا المحفوظ ولا عيد بالغصر، هم يقول لك خلوا الغصر من غير والي. ايه. انا اروح عن خوي. الله وياك، هم تريد؟ انا وحظي. بس عرفت تخرب لنا القعدة. لا والحظ. وخذني وطيري بيا فوق لا فوق، حسافة ياخذ الشايب يا غرنوق، وردد ميتن يا راحة عيب صفوق، يا عليها شبات القشرة علي، عليها شبات القشرة علي، رغاقة غاقة. والجنع وين تبى هالجن؟ وجن لا تملن ولا تشلن. يا ابويا سيدي، يا ابويا سيدي، هاي البلكوريا. شلتاغ البكالوريا. بلكوريا. شلتاغ قول البكا. البكا. لوريا. لوريا. بكالوريا. بلكوريا. ضلعت تعرف احسن لك شلتاغ. سيدي شنو انا اقدر اقولها بلاك شنو واقدر احصلها، بس كون عاد المدير يرد لي خويطاتي، هسه هالنجمه ما اريدها. شلتاغ عمرك ما يسمح، عمرك كبير. كان مو كبير سيدي. شلون مو كبير وصار لك بالخدمة 30 سنة؟ شنو 30 سنة؟ قمض عين فتح عين طق فز ولا انها قاضيه، كان انا متعين بالسلك اول البارحة. يا اخي اذا انت هيك مهتم علم اولادك. شو اعلمهم سيدي الله يخليك، شو اعلمهم؟ هي وين هالمدارس وقعدهم بيها؟ لازم اسجلهم بالحي وانا قاعد بمحيرجه. يا اخي ضحي من اجلهم. اي والله هيك هيك صدق كذب، ولا شنشور يصير ضابط شرطه، ايبا وخوانه كلها عقيد على مفوض، وروح ابوي افتح لهم مركز على حسابي. يلا سيدي نكمل جولتنا. تفضل سيدي تفضل، ما شاء الله ما شاء الله. احو عم تشاوين سعيد؟ المدهور غفلني وشرد. انت صدق تحكين؟ امشي سيد، الحق فزع الزلم خلينا نكضر. كشخيت. امشي سليم. صار عمه. عمه شنو السالفة؟ خل يولي. بس لا انت شردتي. كان سيدي ما مجربنا في سوح الوغى والصولات. اوه يا شلتاغ جيت تحكي انت؟ صدق كذب انا سيدي. لعد منو اني؟ لم طلع ضمد وياه هو احسن، على الاقل ما يحكي. هو اخو مزعل بس ما يعرف يحكي، هذا وروح ابوي تلقاه هسه نايم بالتوقيف. بس كل شلتاغ بس. ها ذاك من يمشي؟ ياهو هذاك يمشي ويتلفت. وين سيدي هذاك؟ ذاك يو هذا ذاك الشلتاغ سيدي. شفت هذا واحد من اثنين ما يخطي، هذا يو حرامي يو حرامي. تعال خلينا نشوفه. يلا سيدي على كيفك سيدي على كيفك. يو بس قايلت لي جاء انا اتصرف. شو التصرف؟ اتصرف جا هي صعبة، نخليه يشرد ولعقه وطقه شيله وقتله ونقول شرد وقتلناه. هسه صرنا كله عنده، شي يفيد بعد؟ وعد غيره يا كشخيل. مو قلت لك عليوي وابراهيم اللي يلوحنا يلوحهم. لا يا كشخيل، مو بس عليوي وابراهيم. جاياهو سعيد حكى لاخوه السالفة كلها، وقايل له لو صار عليه شيء يروح للشيخ عجاج ويقول له كل شيء. هو قال لك هيك؟ جا انا ليش شردته؟ جا شنو رايك؟ سعيد ما عنده خوان بس خوات. شنو؟ جا غير من ورا شردته الاولى رحت وراه لابو دخن وسألت وعرفت كل شيء. انت تحكي صدق؟ وروح شن قال؟ ليش عمه؟ لو قايلت لي بساعتها وعرف شلون سكته. هسه ما ندري وين ولا وش راح يحكي. هو انت سعيد؟ نعم سيدي، هو هذا المتهم سعيد. شلتاغ. نعم سيدي. لا تجاوب مكان المتهم. نعم سيدي. سعيد. احكي لك يوسئلك المعاون، احكي لا تسكت، ترى عرفتك على دربك. شلتاغ ثاني وياك؟ نعم سيدي. ايه سعيد، شنو علاقتك بالعصابة؟ سيدي، هذا بالاول كان بعصابة العيبي والنوب دش بعصابة الديرس. شلتاغ، ليش ما تقعد مكاني؟ يا سيدي استغفر الله، لا يجوز، وهل تعلى العيون على الحواجب ما يصير. ايه سعيد، شلتاغ سهلها عليك، انت كنت بعصابة العيبي، ايش دخلك بعصابة هديرس؟ يا لولك سهلتها عليك بعد، جاوب. سيدي انا مش بعصابة هديرس. لا شو قضوا عليك بالوكر مالهم؟ سيدي انا كنت مسجون هناك. ولك هي عصابة يا نقطة شرطة ملطوم، لا تكذب. شلتاغ اترك خلينا نفتهم. نعم سيدي. يا سعيد، علي ساجنيك؟ سيدي انا الي مشكلة ويا العيبي والسيد المعاون ابراهيم واظن عريف شلتاغ يعرفون بيها. خيب هو ظل عريف. صدق شلتاغ؟ سيدي كان اعرف كل شيء، اعرف حتى الملازم اول ابراهيم اللي هسه هو رئيس اول ابراهيم هم يعرف كل شيء، انا اعرف كل شيء سيدي. ايه لا شو ما حكي عنها؟ سيدي من يومين انا مو حكيت لك قصة سعيد هذا، حتى بوقتها ردت احكي لك قصة والي حلب وما رضيت. ليش يعني بوقتها فتنت ما عندك شيء؟ سيدي حتى لا تتعب روحك، انا كنت بعصابة العيبي وردت ابطل منها حتى وكل جهالي رزق حلال، فهددني العيبي بالقتل. قابلت المعاون ابراهيم وحكيت له كل شيء ودليته بمشينهم، وبكتها هجم عليهم وشردهم. هذا الحكي شنو علاقته بسجنك ببكر هديرس؟ سيدي العيبي طلع صديق هديرس وما ادري وين شايفه، بسجن ما ادري وين، وحاكي له سوالف هواي ومن ضمنهن سالفتي انا، وهالكضوني وسجن هديرس بهذا المكان، ولو ما هاجمين بذيك الليله كان هديرس كاتلني.